السوق العموم ما شاء الله لاباس، بس راقد شوية السوق. ان شاء الله الا كان جديد كاينه فايده، ولا ما كانش جديد ما كان والو. السوق راقد، الناس ما كان لا بيع الشراء، كامل مساومين وكامل شارين بالغلا وكامل يستناو. تري شاري 300 راح يبيع 220، ما يبيعش. وحنا كامل طامعين باللي يجي ال matériel من هي، ورانا نستناو ان شاء الله فيها امل. انا ماذا بيا كروسه تاع 300 تولي دير 140. صح. اي وانا نشري تيكوان ب 600 نشري 200، انا ثاني فايده ليا. اللي يشري ويبيع ماهوش خاسر، يبيع يشري رخيص ويبيع رخيص، يشري غالي يبيع غالي. والسوق كي يكون رخيص الناس كامل تستفيد وكامل تشري. فيها ال double هذاك يدير 320 يبيعوا ب 420 يدي 100، وكان جا موفر يدي 100. ماروتي ب 130 مليون وشي ما تفرحكش، ما تفرحك لا في عائلة لا في مشي لا في الطريق لا في حتى حاجة. بصح كي تكون ماروتي ب 45 اي واحد يلحق عليها ويقضي صوالحه ويدور تاع الليل تاع circulation تاع الباب وما يغلقوش في ال marché، يرد الباب ويروح يصلي يروح يتقضى يروح. بصح كي ولات الماروتي ب 170 دير لها système d'alarme وما يشدهاش، هاو تطمع فيها يسرقوها 170، يسرقوها يخشروها يقطعوها يديروا كاع صوالح. ها والله لو ولات مول الماروتي حوس 140، مولات تيكوان شحال حوس على 700 ولا 800، روح شي بنيان خير شي دار خير، على نشري تيكوان سيارة. ان شاء الله تتوفر بالك يا امل. ان شاء الله، ان شاء الله تولي الناس كاع تدي على حسب ما قولها ان شاء الله. نديروا شلاضه شلاضه. اي هو نجيبوا واش ديرها؟ ما نهضرش عليها، ترجع كما كانوا 4000.